السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة وصفات أسمر للطبخ، عودة مجددة إن شاء الله. اليوم راح ندير لكم قراطة لوبيا تكون بزاف بنينة وهايلة. هنا عندنا كمية تاع اللوبيا كنا نقيناها، لوبيا ماشطو نقيناها وراح نديروها في الماء يكون يغلي. درنا له شوية تاع الملح وشوية تاع راس الحانوت. علاش درنا له الملح وراس الحانوت؟ باش اللوبيا تاعنا ما تجي صمطة وتجي بنينة، وراح نغلوها باش نحلها هذيك الريحة تاع الزفورية واللوبيا تاعنا الطيب. هنا اللوبيا تاعنا بعد ما طابت راح نقطروها، حافظت على اللون تاعها الاخضر. من جهه اخرى عندنا كميه تاع البطاطا اللي درناها داخل الماء، قطعناها مربعات صغيره كما راكم تشوفوا فيها، ورايحين نديروها في مقلاة يكون الزيت تاعها يكون سخون بزاف. راح نقليو هذه البطاطا، كميه تاع البطاطا نتاعنا حوالي واحد الرطل ولا بين حتى 600 غرام تاع بطاطا، يعني ماشي لحق كيلو. من جهه اخرى واش راح نديرو؟ راح نجدو حبه تاع بصل تكون متوسطه، لحم مفروم او دجاج مفروم، درنا له شويه تاع المعدنوس ورحيناه في المكسور ولا الخلاط، ولا تشروه مرحي، يعني تقدروا تشدوا صدر تاع الدجاج وترحيوه في الدار. راح ندير له شويه تاع الملح، زدنا لها شويه تاع راس الحانوت وزدنا لها الزيت، وراح نقليوها على النار تكون متوسطه. راح نزيد شويه تاع فلفل الكحل ونخلوها تتقلى. من جهه بعد ما ضربتنا اللوبيا تاعنا كما قلت لكم قطعناها تكون قطع صغيره، راح ندير لها حوالي نصف ربطه تاع معدنوس، حطيناها في صينيه خاصه بالفرن، وراح نديروا هذاك اللحم المفروم ولا الدجاج المفروم اللي كنا حمصناه بالبصل، ملح فلفل الكحل وراس الحانوت. راح نضيفوا هذيك البطاطا اللي قليناها، قراطه تاع لوبيا ماشطو بزاف سهله، ويعني بالخف نديروها. راح ندير لها رشه تاع ملح وشويه تاع فلفل الكحل باش الماكله تاعنا ما تجيش دائما صامته. خوتي خياتي ما تنساوش تهبطوا اسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من وصفات اسمر. هنا واش راح ندير؟ راح نخلط هذه المكونات مع بعض مليح، سويناهم في الصينيه تاعنا. واش راح ندير هنايا بعد ما سويناها؟ راح نديروا لاباراي تاعنا اللي هي فيها حوالي 5 حبات تاع البيض. انتم حسب المول تاعكم، اذا كان صغير راهو يدي لكم 1 2 حبات ولا 3 حبات، اذا كان كبير راح يدي لكم 5 حبات نتاع البيض. وراح نزيد معها، راح نخلطهم مليح كما راكم تشوفوا فيها حوالي 5 حتى 6 حبات نتاع البيض. راح نخلطوهم جيدا. راح نضيف هنا حليب السائل، حوالي تقريبا كاس حليب سائل، واللي عنده كريمه طازجه يستعمل الكريمه الطازجه او اليايورت ناتور اللي هو اليايورت الطبيعي. علاش راح تجينا القراطه تاعنا بزاف تجي خفيفه، لما فيهاش البيشاميل ما تجيش ثقيله وتجي خفيفه ما شاء الله. هنا واش راح نديروا لها؟ راح نديروا لها رشه تاع الملح ورشه تاع فلفل الكحل دائما باش الماكله تاعنا ما تجيش صامته. وهنا انا ندير حسابي كل حاجه، وين نلوح الملح وندير فلفل الكحل، راه عندي ندير حساب باللي الماكله تاعي باش ما تجينيش ملحه. رايحين نفرغ لاباراي هذه فوق هذاك الخليط نتاع اللوبيا ماشطو. وهنا راح نديروا نشعلوا الفور على 200 درجه مئويه ونخلو يكون الفور تاعنا سخون. راح نبشر عليها الجبن المبشور، او تجيبوا جبن مبشور واجد وترشوا عليها من الفوق، واللي ما عندوش يستعملها هكذا ويخليها كما راهي، ولا يدير جبن ابيض يقطعوا قطع صغيره ويخلط معها ويخليها، وتحطوها في الفرن تاعكم حتى تتحمر، يعني تتحمر وتماسك مليح والبيض تاعنا يطيب. اللي يحب الجبن يكثر الجبن على خاطر يعطيها بنه ولا مذاق ولا اروع. بسم الله ما شاء الله. خوتي خياتي هذا هو طبق تاعنا تاع نهار اليوم، قراطه لوبيا ماشطو بزاف بنينه ما شاء الله ولا اروع. هنا زينتها بالكيتشوب
تزيين بسيط جدا. خوتي خياتي ما تنساوش تهبطوا اسفل الفيديو وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كل جديد من وصفات اسمر. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو وتعملوا لنا الاعجاب والتعليقات تاعكم الشابين. خوتي خياتي ما تنساوش تجربوا الوصفه، راهي بزاف بنينه وخفيفه وسهله. واش نقول لكم، تهلاو في روحكم وشاهيناكم في الجنه ان شاء الله. سلام.